بعد نجاحات فاينل فانتزي على جهاز بلاي ستيشن الأول، كان جمهور فاينل فانتزي ينتظر الجزء الجديد بفارغ الصبر ليرى كيف ستستفيد سكوير من القدرات التقنية الهائلة لأجهزة ألعاب الجيل الجديد. صدرت فاينل فانتزي 10 لتمثل بداية عصر جديد لسلسلة فاينل فانتزي، لكن خلف الكواليس كانت سكوير سوفت تعيش واحدة من أصعب فتراتها المالية. بالرغم من النجاح التجاري لألعاب السلسلة، إلا أن سكوير سوفت واجهت واحدة من أصعب فتراتها المالية في بداية الألفية الجديدة، بعد الاستثمارات الضخمة التي خصصتها لإنتاج فيلم فاينل فانتزي The Spirits Within، وفشل الفيلم في تحقيق نجاح تجاري في صالات السينما حول العالم، إلى جانب أداء فاينل فانتزي 9 التجاري الذي لم يصل إلى مستوى الجزئين السابع والثامن، إضافة إلى أن الشركة كانت تعمل على تطوير أضخم أجزاء السلسلة حتى ذلك الحين بالتوازي مع مشاريعها السابقة. تعلقت آمال الشركة بمشروع فاينل فانتزي 10 ليحقق نجاحاً تجارياً كبيراً ويعيد ثقة اللاعبين ويساعد الشركة في عبور هذه المرحلة المالية الصعبة للغاية. بدأ تطوير اللعبة في عام 1999 بميزانية ضخمة كانت تعتبر الأكبر في تاريخ الشركة، ولأول مرة تركت السلسلة العصور الوسطى الأوروبية للأجزاء القديمة والطابع المستقبلي للأجزاء الأحدث، واختيار الطابع الآسيوي ليكون العنصر الأساسي في التجربة البصرية للعبة. استوحت اللعبة في تصاميم البيئات، المدن، القرى، المباني، الأزياء، الثقافات والأجواء العامة من الطابع الشعبي لمناطق جنوب المحيط الهادئ وتايلاند واليابان. أراد المطورون أن يعطوا الشخصيات عمقاً إنسانياً لم يكن ممكناً في الأجزاء السابقة، فقرروا إضافة التمثيل الصوتي الكامل لجميع الشخصيات، لجعل التفاعل بين الشخصيات أكثر تأثيراً من أي قصة عرفتها السلسلة آنذاك. ولم يتوقفوا عند هذا الحد، بل استخدموا لأول مرة تقنية التقاط تعابير الوجه، وهو ما أعطى اللعبة عمقاً إضافياً في إظهار مشاعر الشخصيات بشكل أدق وأقرب للمشاهد السينمائية الحية. هذه الخطوة وحدها غيرت طريقة سرد القصص في ألعاب تقمص الأدوار اليابانية. إذا اعتبر البعض إن القصة هي قلب اللعبة، فإن أسلوب اللعب هو عقلها. جاء هذا الجزء بتغيير جذري في أسلوب اللعب. قدمت اللعبة نظام قتال مبتكر يدعى القتال التبادلي المشروط Conditional Turn-Based Battle CTB. جعل كل قرار يتخذه اللاعب قرار تكتيكي يؤثر في ترتيب الأدوار وفعالية الهجمات، وسمح باستبدال أعضاء الفريق أثناء المعركة بشكل سلس، ما شجع اللاعبين على استخدام جميع أعضاء الفريق بشكل متكامل أثناء القتال. أما نظام الشبكة الكروية سفير جريد لاكتساب القدرات والمهارات كان نظام متطور ومبتكر للغاية، حيث يمنح هذا النظام اللاعبين حرية واسعة في تطوير الشخصيات، قبل أن يفتح المجال لاحقاً لكسر الأدوار التقليدية لكل شخصية، لإعادة تخصيص شخصياتهم وتغيير أدوارهم القتالية بالكامل. فيمكن ليونا أن تصبح مقاتلة، يمكن لأورون أن يتعلم السحر ودمج الأدوات، ويمكن للولو أن تتحول إلى معالجة. وكان هذا شيئاً جديداً للغاية وغير مألوف في ألعاب فاينل فانتزي آنذاك. وفي هذا الجزء تم إلغاء خريطة العالم المصغرة التقليدية التي كانت تربط المدن ببعضها، حيث أصبحت البيئات والمدن متصلة ومتكاملة بمسارات خطية واقعية ومستمرة دون انقطاع، مع إتاحة مركبة جوية Airship في المراحل المتقدمة للتنقل السريع بين مختلف المناطق بشكل لحظي. كما أعادت اللعبة تقديم الأيونز وحوش الاستدعاء بصورة مختلفة، فلم تعد مجرد هجمات خاصة تظهر لثوان، بل أصبحت شخصيات يمكن التحكم بها بالكامل أثناء المعركة، وهو تغيير أضاف بعداً استراتيجياً جديداً لنظام القتال. وإذا كانت القصة هي قلب اللعبة وأسلوب اللعب عقلها، فإن الموسيقى تمثل روح اللعبة دون أدنى شك، حيث نجح الثلاثي الموسيقي أويماتسو هاماوزو ناكانو في تقديم موسيقى تصويرية مميزة للغاية،
تجمع بين الألحان الشعبية، الكورال، الإنشاد الديني والموسيقى الصاخبة الحماسية في خليط لم يسبق له مثيل. تصدرتها مقطوعة تو زاناركاند التي تجاوز صداها حدود ألعاب الفيديو لتصبح إحدى أشهر المقطوعات الموسيقية في تاريخ الصناعة، وتعزف حتى اليوم في حفلات الأوركسترا حول العالم. ربع قرن مضى وأكثر من 20 مليون نسخة انتشرت عبر مختلف المنصات لتترسخ فاينل فانتزي 10 كأيقونة خالدة تجسد مرحلة ذهبية في تاريخ سكوير إنكس. لقد كانت نقطة التحول الفارقة، اللحظة التي أثبتت للعالم أن ألعاب تقمص الأدوار اليابانية قادرة على أن تكون فناً بكل ما تحمله الكلمة من معنى، حيث تتعانق القصة العميقة مع التقنية الحديثة، ويتشابك السرد السينمائي الآسر مع موسيقى لا يطويها الزمن، لتنصهر جميعها في تجربة واحدة لا تنسى. لقد كانت رحلة في أعماق المشاعر الإنسانية، عن الحب الذي يتحدى المصير، وعن التضحية التي تعيد تعريف معنى البطولة، وعن الأمل الذي يشق طريقه وسط عالم يرزح تحت وطأة الخوف والخرافة. رحلة علمتنا أن أصعب القرارات هي تلك التي نتخذها من أجل من نحب، وربما لهذا السبب تحديداً ما زال ملايين اللاعبين حول العالم يضعون رحلة تايدوس ويونا في مصاف أكثر الرحلات تأثيراً في تاريخ ألعاب الفيديو على الإطلاق. وما زالت نغمات تو زاناركاند الحزينة تلامس القلوب وتستحضر ذكريات لا تمحى، وتعيدنا في كل مرة إلى تلك اللحظات التي عشناها بين دفة هذه التحفة. فبعد ربع قرن من صدورها تبقى فاينل فانتزي 10 شاهداً على أن الأساطير الحقيقية لا تشيخ أبداً، بل تولد من جديد في قلوب كل جيل. شكراً لك يا سبايرا، وتحية لكل من عاش هذه الرحلة بتفاصيلها الجميلة.